ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى اللي شاف القناة لاول مرة كنتمنى تشتركوا في القناة وتضغطوا على like وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد نزلته في القناه. مرحبا بكم، فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. الفيديو ديالنا ديال اليوم غنصيبوا هاد les robes اللي خارجين دابا tendance في هذا الصيف هذا 2023 بطريقة جد سهلة وبسيطه. بالنسبة لهذا الثوب هذا القياس اللي كاين فيه عندنا تقريبا 2 مترو و25 سنتيم، 2 مترو وربع. هانتوما متر ونص، ها نص مترو، شفتوا؟ وها القياس اللي كاين ديال تقريبا 30 سنتيم، 2 مترو و30 سنتيم. على بركة الله غادي نطويو الثوب على زوج على هذا الشكل باش غادي نفصلو من الكتف حتى تحت من الصدر، الطول ديال من الكتف حتى الطول ديال الدورة ديال الصدر تحت من الصدر. غتجينا واحد الخياطة غتكون فيها الكشكشه. على بركة الله هانتوما البنات طويناه على زوج على هذا الشكل، وعاود طويناه دابا على 4 تقريبا. هاد الطويه هذه اللي طوينه درت فيها الربع ديال الصدر، الربع ديال الصدر بطبيعة الحال راه زايدة بلاصة الخياطة سنتيم سنتيم راه زايدة. هذا ربع الصدر، وخلينا هذا الطرف هذا طويناه هذا هو على زوج على 4. هذا الربع ديال الصدر. غنقيسو الطول حتى من الكتف حتى تحت من الصدر. مثلا عندي انا هذا القياس هذا طول من الكتف حتى تحت من الصدر. عندنا في الكتف عندي 22 سنتيم في النصف، واحد ديال الخياطة هي 23 سنتيم اللي هي هذه. غنهبطوا بواحد 3 سنتيمتر هنا. هاد البلاصة هذه اللي مسدودة غندخلوا بواحد 8 سنتيم ولا 9 سنتيمتر، نديروا 8 سنتيمتر على هاد الشكل، وغنجيبوا خط حتى لهاد الثلاثة. voilà هنا غنهبطوا بواحد 2 سنتيم، voilà 2 سنتيمتر هنا، وغنديروا دائرة على هاد الشكل. هادي بلاصة ال col. voilà غنجيو من هنا لهاد بلاصة الكتف غنديروا القياس ديال من العنق حتى للصدر، من العنق حتى للصدر، لهذا هو القياس. شفتوا هذا القياس ديال الصدر كيف ما قلنا هذا الربع ديال الصدر. غنطلعوا بواحد 4 سنتيمتر اللي هي هذه 4 سنتيمتر، وغنجيبوا دوره من هنا من الكتف لهاد 4 سنتيمتر على هذا الشكل. شفتوا voilà 4 سنتيمتر اللي طلعنا بها من هاد الخط ديال الصدر، طلعنا ب 4 سنتيمتر وجبنا الدورة من هنا من الكتف جبناها لهنايا، وغنحيدو هاد الصدر هذا. voilà هذا طول تحت من الصدر. هانتوما البنات ها هو فصلناهم هادو زوج بالنسبة للامام والخلف. بالنسبة للخلف التغيير اللي كيكون فيه وهو غنقصو من هذا الطول هذا، ما غيكونش بحال الامام. علاش؟ حيت الامام عندنا الصدر غنخليو فيه هذيك البانسه اللي غتكون في الجانب. هنا هذا الخلف غنقصو منه واحد 5 سنتيمتر، 5 سنتيمتر على هذا الشكل، 5 سنتيمتر. 5 سنتيمتر اللي هي هذه، وغنحيدوها غير من الخلف ما غنحيدوهاش من الامام على هذا الشكل. 5 سنتيمتر هذا الخلف. هذا الامام، هذيك 5 سنتيم غتجينا هنا في la pince، وغيجينا قد الامام قد الخلف ملي غنسدو la pince ديال الامام. بالنسبة للامام غيكون التغيير شنو هو؟ غنجيو هنا في هذه الدورة هذه تقريبا في المنتصف اللي هو هنا، وغنقصوا 1 سنتيم من هذه الدورة على هذا الشكل. شفتوا؟ voilà، غنقصوا 1 سنتيمتر من هذه الدورة ديال الامام. وبالنسبة هنا لل col، هنايا كيبقى عندكم الاختيار، بغيتو ديروا هكا V باش غيجينا ال col ولا ovale، كيبقى عندكم الاختيار ديالكم. الدورة ديال العنق على هذا الشكل من هنايا لهذه الدورة العنق. voilà، هذا هو التغيير اللي كاين ما بين الامام والخلف. هنا غتكون عندنا la pince وهذا الخلف. هنا سالينا من الصدر. بالنسبة لهنايا كنا فصلنا الامام والخلف، بقى لينا هذا الطرف في الجانب. هذا الطرف هذا هو اللي غنفصلوا فيه ال col، col chemisier. راه كنت déjà خدمته معكم البنات، راه عندي في القناة محطوط، راه ساهل. بالنسبة للدورة، النصف ديال دوره ال col على هذا الشكل. العرض راه انا déjà حاطه لكم الطريقة، راه مفسره مزيان، راه خدمته معكم. الطريقة راني خدمت معكم الطريقة ديال ال col، رجعوا للفيديو ديال ال col راه عندكم مفسر الطريقة سهلة. ها هو الثوب مطوي على 4، راه نتوما كيبقى عندكم الاختيار ديال العرض ديال ال col. بالنسبة لل col chemisier راه حنا درنا هنايا 7 سنتيم، هنا 7 سنتيمتر وطلعنا بجوج وجبناها لهاد 7. رجعوا الفيديو ديال ال col chemisier، col ديال القميجه، راه مفسر بطريقة سهلة. col chemisier راه ساهله البنات، كيبقى عندكم نتوما الاختيار كتحكموا في العرض ديال ال col. voilà البنات، الطرف اللي كان في الجانب خرجنا منه ال col على هاد الطريقة. شفتوا ها ال col؟ دابا فصلنا الامام والخلف وال col في هذاك الطرف. دابا غنكملوا la robe ديالنا المباقي في الفستان. البنات من بعد ما فصلنا الامام والخلف وال col، غنحطوا القياس ديال من تحت من الصدر لحد الركبة. القياس من تحت من الصدر الطول فوق من الركبة شوية، جاتنا 55 سنتيمتر. ها هو الثوب على هذا الشكل، غنحيدو منه واحد 55 سنتيمتر، 55 سنتيمتر على هذا الشكل. هذا الطول، ها هو الثوب مطوي على زوج. هذا الطرف هذا غيجينا في الامام وفي الخلف، الخياطة من تحت من الصدر حتى لحد الركبة. هنايا هاهي 55 سنتيمتر على هذا الشكل. هذا القياس هذا هو اللي غنمشيو به، اللي غنقطعو هذا الطول هذا. voilà هاد الطريقة هادي على هذا الشكل باش يجينا مقاد. هانتوما البنات بالنسبة لهاد 55 سنتيمتر هي قطعناها، هاد البلاصة مفتوحة، هاد البلاصة مسدودة، غنفتحوها باش يجينا الامام والخلف. هانتوما هاد البلاصة هادي غتجي في الصدر، غتجي تحت من الصدر. هاد la couture هنا غتجي الكشكشه، وهنا غيبقى لينا الطول اللي بقى لينا. مثلا الطول اللي بقى لينا خصنا واحد 55 سنتيمتر حتى هي اللي غتكون لتحت. بالنسبة لهذا الطرف هذا اللي بقى لينا، هذا الجزء العلوي اللي هنايا غتكون فوق من الركبة، هنايا تحت من الصدر. هذا الطرف هذا غناخذ قياس. تقريبا، 15 سنتيم، عفوا، 15 سنتيمتر في اليمين و15 سنتيمتر في اليسار هنايا، باش غيكون اكبر من هذا الطرف، تقريبا 30 سنتيم زايدة على هذا الطرف هذا. مثلا عندنا هذا القياس هذا فيه 75 سنتيم، غنزيدو 30 سنتيمتر، تقريبا متر و5 سنتيمتر. هذا الطرف هذا غنديرو فيه متر و5 سنتيم تقريبا، هذا هو القياس باش غتجينا الكشكشه في هذه البلاصة هذه، متر و5 سنتيم، زدنا 30 سنتيمتر على هذا القياس. تقريبا عندنا الطول فيه حتى هو 55 سنتيم، alors جوج ديال 55 سنتيمتر على هذا الشكل، 55 سنتيمتر هكا. وهنا العرض تكون فيه متر و5 سنتيم. وهذا الشيء اللي غيبقى لينا هنا في الجانب هذا هو اللي غنديرو منه les manches. غنعاود معكم، هذا الطول اللي بقى لينا غنطويوه على زوج، غنطويو الطول اللي بقى لينا 55 سنتيم اللي خصنا على الطول ديال الفستان 55 سنتيمتر، ولكن العرض خاصو يكون كبر من هذا ب 30 سنتيمتر باش يجينا الكشكشه هنايا متر و5 سنتيمتر، غيكون عندنا جوج المرات. على بركة الله. هانتوما البنات، ها هو الطرف 55 سنتيمتر، شفتوه؟ ها هو حيدنا الطرف هذا تقريبا 15 سنتيم في هذا الجانب هذا، غتكون هكا في الكشكشه، والجانب الاخر نفس القياس، ها هو 15 سنتيم حتى هي غتدخل في الكشكشه وغتجي هنايا الكشكشه. هذا هو الطرف اللي حيدنا من الجانب، حيدنا 105 سنتيم والطرف حيدنا هكا. هذا هو اللي غنديرو فيه الاكمام، هو هذا على الطريقة. ها هو مطوي، ها هو déjà على جوج، ها هو طويناه على 4 على هذا الشكل، شفتوا؟ ها هو. بالنسبة للاكمام 60 سنتيمتر عندنا هنا في الطول، ها هي مطويه على 4، غادي نهبطوا ب 14 سنتيمتر على هذا الشكل، غادي نديرو خط من القنت هنايا. déjà كنت خدمت معكم هاد الطريقة، غنقسموها على 4 على هذا الشكل. راه déjà خدمتها معكم. كنديرو خط مقسوم على 4، كنجيو لهنا لهاد النقطة هادي كنطلعوا ب1 سنتيم وكنجيبوها لهاد النصف، كنجيو لهاد النقطة هادي وكنهبطوا ب1 باش كتجينا هكا la manche. Voilà. بالنسبة لهنا بغينا la manche تكون عندنا فيها العرض هنايا، يمكن لينا نخليوها، يمكن لينا هنايا في المرفق تقريبا الطول هنا لهذا المنتصف ندخلو بواحد 2 سنتيمتر على هذا الشكل، ونجيبو نقطة هكا ونجيبوها للطول الكلي، ونخليو العرض هنا في les poignets باش تجي عندنا هنا الكشكشه على هذه الطريقة. Voilà. هذه هي la manche ديالنا، نفتحوها من هنا بلاصة les poignets. Voilà البنات، هذه هي la manche ديالنا، شفتوا؟ هي هذه. كنجيو لهنا لهاد البلاصة هذه، البلاصة الامام غنزيدو نهبطو بواحد 2 سنتيم هنا في هذا المنتصف، غنهبطو بواحد 2 سنتيمتر هذا الامام هنا في هذه البلاصة هذه، الحقيقي في الامام ماشي الخلف، على هذه الطريقة هذه، شفتوا؟ على هذه الطريقة. Voilà تقريبا 2 سنتيمتر. اللي كندخلوا به. Voilà البنات، alors هذا الامام، هذا الامام وهذا الخلف، شفتوا؟ Voilà البنات، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم وكنتمنى تستافدوا منه. الى اللقاء، الى فيديو جاي ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء.